بكينا مع Cendrillon، وكي من كنا صغار بكينا دمعه وخنان كيما هكا. كانت شافتنا، كانت كي حالتنا، كنا نشبهوا لها. وعلاش شانها Cendrillon؟ حنا تاني نشبهوا لها، بصح كنا نشبهوا لها غير في الفروط ولا جفافه. حنا كاع ما حقناش زعما ديك l'étape يجي يخطبك امير ويلقى فرده تاع صباط. ايه الشيرات، داك كي تقارعي زعما ولد بلادك الشاشره تاعنا يلقوا صباطك، لا غير كلعيها من بالك اختي يا شي. انا ما تخطيكش، علاه؟ والله العظيم علاه ما تروحيش تزوجي وديري دار كيما نياتك، ولا تروحي تعاوني امك وتستري روحك؟ الموت راها غير ترفد تعني الشيطان. حنا غير اللي تبان شوية تروح دير تيك توك، تبدا تهضر تعري روحها تبين matériel. اما غير نتوما اللي عندكم القيمة تاع المراة كي تكون مستوره، زعما كي تعري روحها زعما شاهد، زعما طاتي تخلعي الناس، هاي الجزائر كاع غادي يطيحوا عليه. ها غير دوك اللي ما شافوش مساكين الحلابه بزاوز. هذا ما كان. نتيا وليتي تعايري رجال وتعايري بنات فاميليا وتطنزي وتضحكي. هاد الصوالح اللي كتهضري عليهم نعرفوهم كاع الناس تعرفهم، بس زايد ممكن ما يعرف هاد الهضرة اللي كتهضري فيها. هذه هضره ما عندها حتى فايده. هاد الهضرة تهضرها مرا محترمه، تهضرها مرا محترمه ومستوره وصوالح تجي عليها. اذا هضرت هانتي زعما دايرة الكشف، تهضري على les rendez-vous وانتي ترانتفي، باينة بلي ترانتفي وتباتي خلا وتباتي برا وتباتي في les hôtels، باينة من العلم. صاي المراة كي تعري روحها زعما شاهي، المراة كي تعري روحها باش تاتيري الراجل، كي تاتيريه من جهة واش انا نعرفوها. صاي كي تعري روحك راكي تحوسي على هدف باين، ما كان نهضروا نقولوا جبع. المهم هاد الحلابه انا مهبليني، والله يحفظك تهبلي انت يا اختي فرخة تقتلني هاد الشيره ويبارطاجيو لك les vidéos. خطوكم هادي غير عاهره، مالكم عاهره تهضر في الناس، تهضر في الرجال، تهضر في الحديدية، تهضر في كاع المواضيع وهي لا علاقة بهم، ما تعرفش حيه، غير تهضر باش تشيع. عارفه les Algériens الحلابه هذوك اللي ماهمش شايفين تبعوها بارطاجوا لها les vidéos. انت كان دير فيديو زعما مليح شباب تاع sport ولا تاع فايده ولا بارطاجي واش يقعدوا اش حاسب روحه. ايه هذا عندك مخلوع في روحه. وحده عاهره تهضر في فيديو تعري روحها ودايره هاك، على بالك بلي même ما كيش شابه. السناب كره منك، ديري السناب والماكياج ومعاه الضوء في ثلاثة، وزعما تبانيك شغل دايرة التجميل بصح ماش خارج عليك، تا نقول لك شغل مكثره. في خاطري نشوفك بلا سناب بلا ماكياج، زعما شد فوطو شايه في خاطري نشوف في فيديو ديري بلا سناب بلا ماكياج، شوفك كي دايرة. انا ما نعيبش عليك على خلقك على وجهك، شاي ما كيش شابه، شاي يعني نيفك فيه خنونه، نيفك جاي مخنن، مانيش عارف ديك خنونه فيها solde، ديك شغل ما تروحش ولا مانيش عارف زايدة معاك ولا ما. vérifier روحك، تبغي ديري فيديو vérifier روحك، vérifier نيفك، نقي روحك. ماشي شرط غير مرا عريانه يا زعما سانقيه، اللي تعري روحها منا باينة بلي موسخه. اللي التيك توك هذا نقسم لك بالله لا راهم 90% غير عاهرات في داك التيك توك، كاع يعروا رواحهم. علاه؟ تلقى عندها مليون j'aime مليون commentaire منا شيرة عريانه normal، هذه عاهره ما normal، ما تاتيريش زعما تبان باللي زعما عاهره. انا contre وحده دير فيديو، كاع اللي يدير فيديو عاهره. كاين les vidéos، كاين نساء يديروا des vidéos متحجبين وكاع يديروا فيديو تاع خدمة ولا تاع عفسه ولا normal. صح هادو اللي يديروا تيك توك يرقصوا يعروا رواحهم يبينوا فخاذهم يبينوا la taille بالعيطه، وراهم خوتكم، وراهم والله خوتكم باتكم، ما عندكمش رجال في الدار. كاع اللي دير كيما هكا وعندها خوها وعندها باها، وباها ديوت خوها ديوت، باينة هذه بلي ماهمش رجال. لكن وكاين واحدين يديروا تيك توك مع بناتهم مع خوتهم. انا مخلوع كما واحد يدير تيك توك مع بنته صغيرة يقول لهم normal ومنا ويعلم فيها في التمرير والغناء والضحك وهكا والتمرير والغناء تاع les cabarets، يقول لك لا normal هذه ما تشوفوش هي الهيئة تاعي مور التليفون، كي تلاقوني حاجة وحده اخرى. هذه بنتك صغيرة علمها ربيها كيف تعلمها الرقيص، ومن بعد تقول لي ايوا ويديروا les vidéos في تيك توك يتبع غنية ولا يعور روحه يديه هكاك يقول لك يضحك كاع العالم انه يعور روحه. طريقه التعوار ما تضحكش، كاين فن تاع الضحك، كاين واحد مهرج، كاين فنان يضحك، كاين ديك تعور لي روحك ولا ما تضحكش. تبع لي غنية ماهي style، واحد يغني مع غنية ويتبع فيها. والناس الله يحفظك خويا وانت حب بلاصتك ماشي هنا، انت فنان. ايا نهار السبت ان شاء الله نتلاقوا عند مقام الشهيد، باغي يديروا كيما ريفكا. صاي ريفكا صدقت له مع واحد مزاوز، صاي ماشي غير يدير تيك توك artiste تيك توك، اي كلب راه يدير تيك توك، راهم يديروا له تيك توك درك. شاهي تيك توك عندها صوالحه، عندها كاين واحد الخدمات شابين، زعما خرجوا شناهو وندموا. والله العرب عارفين بلي العرب فاسدين، كاع الشيله تاع العرب، تونس، مروك، مصر، الجزائر، كاع اي بنت راها تعري روحها في تيك توك هذا تبين روحها منا. بالك شكون باغي يتزوجوكم؟ والله المخلوع غادي تكبروا على بالك. صاي تلحقي 22 23 24 25 هي باي باي، وكاع العالم يشوفكم في تيك توك. هذا اللي يديك غير كيفك، يا يكون فاملات يا يكون كيفك يدير تيك توك، يا ما على بالاش ديوت، باينة بلي ديوت. كاع نساء تاع تيك توك عاهرات بدون استثناء، كاع ديري تيك توك يشوفك كاع العالم، تركسي تضحكي منا تعرفي روحك عاهره. بعد وهادو رجال ثاني يديروا تيك توك، انا مخالعيني واحد الرجال والله يدير تيك توك يبغي يبان شباب، يبين شنايفه غوص، هو يدير الضوء منا، ايوا باغي يبلع عينيه، يدير موسيقى تاع حزن زعما تاع حب، ايوا يحل عينيه هكا يدير شنايفه هكا، يشوفوا الشياتي ودوك الشنايف تقول له دوك الشي على بالك عيب مرة تقول لك يو شنايفك شابين عينيك، تقعد هكا تغازل فيك بهاد السوالف تاع وحده تاع امراة. والله لا عيب. الراجل اللي قلاه راجل شغل يقيموك بالرجوله تاعك ماشي بالزين. واحد يغمض عينيه وبعد يحلهم يقول لهم والله لا عيني على بالكم ماهمش عدسات. لا لوبيات ماشي عدسات. يعني ولا واحد شعره اصفر وعينيه يخوض منا يقول لهم انا جزائري مانيش كاع، زعما يبين لنا بلي الجزائر ما فيها الزين كيما هاك، ولا زعما باش يقولوا او هاد الزين كاين في الجزائر شعره اصفر. مالكم رجال تاع اخر زمان، تركسوا بالشبوب يبين روحه بشباب يشبوه الشيرات منا انا جزائري. مالك يا الجزائر عندنا واحد شعره اصفر وشعره اخر وعينيه خضر normal بصح راجل، ماشي كيما انت دير توب تيك توك دير هاك تغمض عينيك ودير شنايفك هاك، راكم شابين على النساء. شوية تربيه شوية، هذا حنا عرب وحنا مسلمين، كاع نبغوا نزهو، كاع نبغوا نضحكوا، كاع نبغوا نديروا صوالح تاع هذا، بصح في حدود فيها ما نركوش انا هكا ونتمريل ونبان شباب وكاع انا راجل. وبنت فاميله ثاني ما تركوش في التيك توك، حتى لو درت تيك توك ديرها بطريقة زعما كيما قالك سلمية، حاجة باينة فيها هكا فايده ولا حاجة تاع ضحك تكون باينة زعما مقبولة. تعري روحك كاع ولاو يلبسوا الشورتات يبينوا matériel ويعروا رواحهم ويديروا منهم مع بواتهم مع خوتهم مع، والله لا عيب نقسم بالله لا عيب. وهذا هاد الجدره هذه ثاني دركا اللي كان دير الفيديو ثاني ما لا علاقة والله. دابا كان مخلوعين فيك هاد البزاوز هاد ال génération تاع دركا منا، راك حاسبه روحك بلي حاجة كبيرة، même كاع اللي يديروا تيك توك تلقاهم يتبعوهم غير اللي كيفهم. ايوا يخلع يقول لك راهم عندي les fans، ما عرفتش les fans هذوك غير اللي كيفك، اللي ما شغل ما عندها هيئة لا تاع رجوله والشيله ما عندها هيئة تاع امراة. هذا ما كان، ما تخلعوش تقولوا منه يا صاي دير تيك توك يا الشعب يقعد والله يبارك منه طو طو طو، اي انت دير فيديو تقول لهم حبابي راني وليت كان هيا ابوني في انستغرام جديد نتلاقوا في مقام الشهيد، تلاقى في مقام الشهيد باش دير لي غنية تاع الشابة وردية ودير معاها هكا تيك توك هي artiste. او فنان خلعتنا، ولا نتلاقاك باش دير لي هاك هاكا تقعد تعور في عيني. هذه حاله، هذه شوية احنا عرب وحنا مسلمين، اتقوا الله شوية والله العظيم، تربوا شوية. اللي عنده كاش بنت راها عارفها راه يشوفها في التيك توك منا يدير عفسه تاع رجوله، يدير لقطة. اللي عنده اخته ثاني يدير لقطة، واللي عنده ولده ثاني هكا يقعد يتمرير ويشم فيه ريحه الانوثة يدير له لقطة، دير تبرى منه ولا قيسه ولا شوف له كاش عفسه ولا شوية. ها والله ايوا هذه الفرخه هذه تهضر في الرجال وتهضر في النساء بنات فاميلا ومخلينها تهضر على التراندي وهي تبات ودير كلشي ومنا باينة بلي ماهيش متربيه، باينة بلي la liberté totale و normal دير كلشي. يبغوا يقلعوا العيب تاعهم ويهضروا للناس. هضر على روحك وهضري على روحك، عاد من بعد هضري في الرجال وهضري في النساء. المراة تهضر في الرجال، هذا اللي بقى غير قودي غادي راس تيليس. طيب المهم انا ماني امام نفتي عليكم، انا نهضروا الواقع زعما. انا تاني ندير تيك توك، انا هذا عندي تاني chaîne في التيك توك، منا chaîne نحط les vidéos تاع ال sport، ما نحطش نرقص ونتمريل ونتغنى نديرها شنو زعما شباب عيني ونقعد نتمريل. Sport كاين واحدين يديروا تاع السير، كاين واحد يديروا لقطات شابين، كاين واحدين يصوروا بلايص ما ينجموش كاع الناس يروحوا لهم. كاين تغني ليش مع اغنية تقول لي تيك توك، ما ترقص ليش تقول لي راني ندير في حاجة تاع فن، ما تمريش تقول لي ندير في حاجة فن، ما تعريش روحك تقول لي هذا فن. خماج، هذا خماج في الخماج وصاي، هذا ما كان. واللي عنده تاني بواه ولا جداه منه ولا تليفون ولا من كبار لهم يديروا التيك توك، هذا اللي بقى. يعني ما دوك تاع الصغار ولا تاع الكبار، والله ما فهمت انايا، والله كلشي تخلط. والله ندخل على بالك تيك توك نقعد نتفرج، على بالك تحسبه مش عارف غادي يصنفوه مع تاع الاكس اكس، صاي غادي كي راه اكثر. على بالك دوك اي وحده تبغي تشوفها، بكري كانوا يخلصوا في الجاهليه، يخلص منه يجيبوا لهم دوك نساء عندهم، ومن بعد ولات تروح تخلص خباري وتروح تفرج خباري باش تشوف واحدة عريانه. دوك راهم باطل، تدخل تيك توك اي وحده تبغي تشوفها عريانه تشوفها في تيك توك، اي وحده ما كانش تدخل تيك توك تشوف، حاشا بنات فاميلا ورجال، تيك توك تشوف راك تشوف اي غير العراق حتى تعيفهم، تشوفها هكا هي تبان لها بلي حد في القشوب وراح تاتيري بديك la taille ولا تبان لي غير حيوان حيوان. هذا ما كان. هادوك بزاوط دوك مخلعه اللي عمرها لا شاف شيره ومن يقعدوا الله يباركهم من طاف الدحلاب الخلطات. المهم الله يهدينا والله يهديهم، هذه اللي نقولها لكم ان شاء الله. Normal ومانيش عارف، هذه هي. السلام عليكم.